مرحبا، فيديو اليوم راح يكون عن كيفية عمل كوين انيميشن باستخدام الدوتوين. أول خطوة راح نعمل empty game object، نعمل right click create empty، نسميه coins animation manager. بعدين راح نعمل setup للدوتوين داخل اليونيتي asset store. بعمل سيرش على دوتوين، بختار الفري فيرجن، بعمل open in unity. هون بعمل import، بستناه ليخلص. بعدين بتطلع لي هاي الويندو، بضغط على open دوتوين. من هون بعمل setup دوتوين، بستناه ليخلص البروسيس. هون بس يخلص بتصير كبسة الابلاي والكانسل شغالة، بضغط على ابلاي، وهيك بنكون عملنا سيت اب بشكل صحيح. بسكر النافذة. بعدين راح نروح على الفولدر الخاص بالسكريبتس عنا، نعمل رايت كليك، نعمل كرييت لسكريبت جديد، راح نسميه كوينز مانجر، وراح اضيفه على الكوينز انيميشن مانجر عن طريق drag and drop، او بقدر اضيفه عن طريق add component. بعدين بفتح سكريبت. اول اشي راح نعمله، راح نعمل reference للكوينز text. هون بحكي له using unity engine.ui حتى اعمل import للكلاس text. بعدين public راح نعرف البريفاب تبعنا coins prefab. هنا public راح نعرف التارجت، وهون راح نعرف الماكس كوينز، وراح نعرف الكيو نوع game object coins تساوي new q game object. بعدين بنعمل import للدوتوين، بحكي له using dg.tweening. بعدين راح نعرف range minimum maximum duration animation duration. الرينج راح يكون بين 0.5 9 0.9 فلوت. راح نعرف max animation duration، راح يكون بين 0.9 ل 2 فلوت. بعدين راح نعمل ميثود راح نسميها prepare coins. داخلها راح نعمل for loop بعدد الماكس كوينز، هاي أقل من الماكس كوينز. بعدين داخل هاي الفور لوب راح نعمل instantiate لكوين، نحكي له الكوين instantiate البريفاب اللي عندنا هون كوين بريفاب. راح اسميه كوين بريفاب. بعدين راح نخلي هذا الكوين مخفي، وراح نضيفه على الكيو، هي اسمها coins loot in queue
اغير اسمها ل coins queue حتى ما نتخربط. نسميها coins queue. وبعدين راح ننادي هاي الميثود بالستارت. بعدين راح نعمل ميثود تكون خاصة بالانيميشن، راح اسميها animate. راح تاخذ البوزيشن اللي راح يكون الكوينز عليهم والكمية. بعدين هون راح نعمل فور لوب، اخذ ايتم من الكيو، بحكي له هون الاماونت اي بلس بلس. هون بحكي له game object coin يساوي coins queues .dq. وهون راح نحكي له coin set active true. وراح نعمل نغير البوزيشن تبعه، نحكي له coin transform position يساوي position اللي بنعطيه هون. وهاي كلها جوا if statement راح تكون coins queue.count أكبر من 0. بعدين راح نعمل float random type random duration، راح يكون random.range بين المن والماكس اللي عرفناهم هون. راح يختار بشكل عشوائي بيناتهم. هون بحكي له coin transform do move target position transform position duration اللي هو random duration. هون نحكي له incomplete. بعد ما يخلص بحكي له coin.set active false، برجعها على الكيو، بحكي له coin queue.enqueue الكوين. بعدين بنعرف integer هون، هو راح يكون عدد الكوينز default تبعه 0. coins اللي بتعملهم collect، وهون نعملهم plus plus أو plus equal الامount. بعدين راح نساوي method راح نعملها public لحتى نستعملها برا الكلاس. راح تكون void add coins. هاي الميثود بتاخد vector 3 و integer. ببساطة بتنادي الانيميت وبتعطي البوزيشن والاماونت. بعدين بنروح على السكريبت الخاص باللاعب، داخله راح اعرف له serialized field coins manager حتى نعمل له assign. هون لما يصير trigger مع coin نحكي له coins manager dot add coins. البوزيشن اللي هو transform اللي هو البوزيشن الخاص بهذا game object، والاماونت نحكي 10 transform dot position.
هون راح نعمل if statement، بحكي له إذا الكولاجين دوت tag equals coin وتريجر مش كولاجين عفوا. هون شغل الانيميشن واعمل destroy للكوين اللي صار بينك وبينها تريجر. هون بحكي له collision دوت game object. داخل coin manager هون بدنا نعمل نحول من screen point ل real world point. بحكي له هون vector 3 target position بيساوي camera دوت main screen to view. ناخد هون بدنا نعمل set type set is عفوا type is in expo. نعمل سيف بنروح على يونيتي. داخل يونيتي نختار اللاعب، نعمل ريفرنس للانيميشن. وهون بدنا نعمل انيميشن، بدنا نعمل ريفرنس للتكست للايمج اللي هو التارجت تبعي والبريفاب ماكس كوينز 50. بنروح نساوي الرينج من هون، بعملها serialized field عشان تظهر لي بالانسبكتور. نعمل سيف، نحطها على آخر قيمة، نضغط بلاي. هاي مشكلة بتكون بالبوينت اللي باخدها، فبروح على الكود. هون بحكي له screen to word point مش view board point. نعمل سيف، نروح على يونيتي. نشوف ان الانيميشن شغال تمام. يعطيكم العافية، وهذا هو كان درسنا لليوم.